عليك وين دخلت السلعة. هاوليك راهم يترتقوا، عماتي راهم يترتقوا الساشيات. اسمعوا من عندي، راهم يترتقوا الساشيات en direct. هاوليك البنات، البنات اسمعوا ليا، شوفوا شوفوا البنات، هاوليك هاوليك هذا وين جات السلعة، هذا وين جات السلعة. كاين واحد مهبول هنا قدامنا. هاي لك السلعة ما شاء الله، هذا يفتح فيها، هاو يفتح فيها محمود. هاوليك لا لا ولا غير ما شاء الله البنات، هاي لك هاي السلعة دخلت بركة كامل les couleurs disponibles. دوك يفتحوا وتشوفوا البنات. 250. شوفوا شحال شابه البنات، تهبل تهبل. هذا الموديل بزاف حلو، عنده les couleurs، فيه les couleurs، داير غير 120 الف، السومه راهي ارض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جمعة مباركة وأيامكم كاملة مباركة إن شاء الله. أحباب خديجة، وش راكم اليوم؟ إن شاء الله كامل تكونوا في أحسن أحوالكم. اليوم جبت لكم تخفيضات آخر الموسم عند محلات نورانا لاند على نور. سمحوا لي لازم تقعدوا تشوفوا la vidéo تاع اليوم، على بالي à chaque fois نصور لكم عندهم، لكن الفيديو تاع اليوم غير، الفيديو تاع اليوم مختلف. اقعدوا معايا تشوفوا كامل واش كاين، راهم يليكيديو في كامل السلعة تاع المحل. اقعدوا، راني بديتها لكم من المترو ونوري لكم الطريق وحتى الحانوت. اقعدوا تشوفوا كامل واش كاين. تهلاو لي في روحتيكم، فرجه ممتعة الى الفيديو القادم ان شاء الله حبوباتي. هنا دوكا خرجنا نروحو من هذه الناحية، نروحو على الجهة اليمنى ونلقاو هذه الجنينة، هذه نخرجو منها كما هاك. وهنايا رانا en face جامع بتشين، نزيدو نكملو هكذا منا قبالة. وهنا لحقنا كما النخلة هادية، وهاوليك Tom et Jerry، هاوليك المحل تاعنا، هاوليك ورانا، هاوليك جامع بتشين، ومنا المترو. باباتي شوفوا منين حبيت نبدا لكم la vidéo تاع اليوم. le modèle هدايا اللي جاي plissé في اليدين كما راكم تشوفوا، و plissé تاني la partie تحتانيه كاملة عريضة و plissé فيه الحزام au niveau de la taille منو ليه. هاد الموديل بزاف حلو، عنده les couleurs، فيه les couleurs، داير غير 120 الف، السومه راهي ارض البنات، 120,000 فقط. بزاف شباب في اللبسه ديالو. هامليك تاني عينات من الالوان واحد اخرين ديالو، mais مازال فيه بزاف بزاف les couleurs. ها البنات بزاف شباب في اللبسه ديالو. شوفوا كيفاش يجي واسمو ديالو هدايا طرز، هاوليك شفتوا كيفاش اليد تاعو، ها هي تجي هكذايا في ال plissé، والتحت تاني ديالو كامل يجي plissé. دار غير 120 الف، profitez منه هذا البنات. ولات نواد اللي نسات نوادرها لقيتيها؟ يا مراحب يا مراحب يا مراحب، شرفتونا انستونا ونورتونا. الله يسلمك. اليوم جبه جديدة، مرحبا بك انت. affaire جبه تدعي لي خالاتي عماتي قاعد تدعوا لي اليوم. دوك تشوف، دوك تشوفوا الجبة، شوفوا الجبة كي دايرة، شوفوا les couleurs. هذه اللي كنت نوريتها لكم دركا البنات، فيها plissé من تحت، فيها plissé من تحت و plissé في اليدين، في الاخر كامل plissé. هاوليك شوفوا كيفاش مخدومة الخدمة ديالها، الطرز ديالها ما شاء الله. فيها الحزام منها ليها، ياك محمود؟ فيها حزامها، فيها حزامها منو ليه. ايوا منو ليه، voilà. شوفوا ما شاء الله les couleurs كامل disponibles حباباتي. ولا les tailles محمود؟ M L XL double XL، double XL زينات، double XL. 120,000، 120,000 فقط بالصرف البنات. 120. اتكساي غير بالصرف يا مدام. شوفوا ما شاء الله، شوفوا la couleur هذه ما شاء الله، شابين في لبستهم هذه البنات. قنبلة تاع هذه السمانه. شوفوا ثاني la couleur هذه اخر très belle. قبل اخر سمانتين، قعد سمانتين ونقولوا غلقنا، السلام عليكم. شوفوا ما شاء الله. ماشي غلقنا. واش غلقنا؟ فهمنا. غلقنا الموسم. الصيفي. ايوا، وكي بداو ان شاء الله الموسم تاع الخريف الشتوي. والشتاء الشتوي ان شاء الله. نوفمبر باذن الله. بإذن 4 الله. نوفمبر يبدا موسم الشتوي. ان شاء الله. 4 نجي نصور نوفمبر. لكم تشوفوا كامل واش كاين جديد. شوفوا ثاني هاد la couleur vert هذه pistache. double XL. تهبل، double XL كبيره، هاي عريضة هذه لباس. 120 الف خالتي، باطل يا مواطن. ها. ادعي لي برك، ادعي لي. ما شاء الله، شوفوا كامل الالوان متوفرين البنات. واش كاين؟ هذا لا يفتح فيهم، هادو 120. 120 الف. ما شاء الله. تاع 200. كامل الالوان disponibles. 200 ما. شوفوا الباج. 150 ها. هذه اللي يلحقوا عليها اصحاب السبت. هذا. موراها ما شكيتش راح يبقاو السمانه الاخرى تاع الحد والاثنين وثلاثة. كمية محدودة ياك، ما كانش بزاف كمية منهم. محدودة. كمية محدودة كانت البنات. بزاف. وخلاص ومشاو. كانت 100 حبه بصح ما راحت. ما قعدوش normal plus parce que le prix رخيص. واليوم دخلت، امبارح دخلت في الليل. هذيك. donc البنات اللي عجبها الموديل ما تطولش، والرقم هذا اللي راكم تشوفوا فيه هنايا comme toujours فيه الفايبر، فيه الواتساب، ديروا les commandes تاعكم تماك، voilà. و sinon في الفيسبوك انا خليت لكم في اول la vidéo. شوفوا ثاني la couleur هذه، هادو كامل les couleurs تاعهم مازال عندهم كامل الالوان فيهم. فيها les couleurs خيرات الله. voilà، ما عندكم تروحوا البنات، دوك نزيدو نشوفوا les modèles جداد اللي دخلوا وال solde واش كاين والتخفيضات كامل، ما عندكم وين تروحوا. ان شاء الله. دوكا نبداو في ال deuxième، مازال ما كملناش هالصوت، مازال. هذا بدينا. ايوه، عندكم هذه 250، هذه اللي عندها نصيبها من الاخر parce que هذه قعدوا حبات الاخرين. هذه numéro 3 سمات double XL. هذا الموديل بزاف شباب هذايا البنات. double XL، 3 XL، باي تروح وتجي. هذه فيه كامل les couleurs. هذه دوكا نقولوا la taille هذه. وري لي هذه. شحال la taille تاعها هذه؟ شكل دوك راح تتباع 250، 250 زيدي له. شوفوا الالوان. هذه المقاس تاعها. نادية اعطيني حزام على نادية. هذه L يا. ها جابها لكم من الاخر، قال لكم الحبة الاخرى بزاف شابات يا البنات. نصيبه مقاس L. قال لكم غير ما كان لها تجوا على جالها، قال لكم هاي لك الحبة الاخرانية يا درا شكون مولاتها حبه تشوف. 250. شوفوا شحال شابه البنات، تهبل تهبل. قال لكم اخر الكلام، هذه الحبة الاخرانية غير ما كان لها تجوا على جالها. شوفوا هي القسمة اللي راح تاخذها يوم السبت. ما شاء الله ما شاء الله. يعاودوا يدخلوا في هاد les modèles ولا خلاص يزيد يدخل؟ يدخلوا حبيبات. اي يدخلوا حبيبات البنات هذوما. باش كاش راح تبقى للسبت. اي ما شاء الله. هاكو تشوفوا البنات هاولي كلها مسكينه وطلع هاولي، شوفوا راهو طالع فوق الكرسي باش نجبد لكم واش راهو الفوق كامل، عليكم في خاطر عيونكم هاوليك باش تشوفوا كامل واش كاين. الموديل هذايا تاع 2500 بزاف شباب مشى لهم vraiment وما بقاو لهمش منهم بزاف البنات، vraiment كمية محدودة. اللي حبت تشوفوا شحال شباب روعه. هادي même les commandes وكاع ما طولوش البنات والله ما بقاو فيهم. ما شاء الله ما شاء الله. 250. هام ليك البنات مازلنا في les modèles تاع 250. 250 هذه numéro 3 كبيرة. هذه numéro 3 يعني double XL، 3 XL. هاو يقول لكم واش بقى البنات، هام ليك vraiment حبيبات. هذه صغيرة فيها. هادو كاع 250. شوفوا دوكا واش عندنا، هذا ثالث موديل. شوفوا ما شاء الله. هادوني اللي برك نوري لهم الطرز ديالو. شوفوا البنات بزاف شباب. شوفوا هذا بالنسبة للبنات اللي يحبوا حاجة في ال simple، هايل هايل هايل. عنده شوية ثاني طرز في اليد هكا ما شاء الله. bien sûr كامل les couleurs disponibles فيه، les tailles ال double XL دائما، ال double XL بزاف شباب الموديل هذا بالنسبة للمحبات la simplicité. شوفوا le jaune ديالها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قعدوا la taille ات صغار بزاف فيهم. قعدوا les tailles صغار. كنت تسمعوا البنات، ما تطولوش parce que vraiment راهم يليكيديو، راهم يليكيديو السلعة اللي باقية في الحانوت باش début novembre، قال لكم 4 نوفمبر تدخل السلعة الشتوية. donc اللي حبت profiter، les soldes راهم دايرين حاله في محلات نور علام. هام طولوا باش يكملوا يليكيديو لكم واش قعد. هادوك اللي راهم الفوق البنات 150 البنات، خلاص راه ليكيدي ماهوش يبيع. هاوليك شوفوا، هاوليك كي لكم كاملة السلعة اللي قعدت. هادو ما كانوا 250 ومن بعد 200 mille ومن بعد دوكا راهم 150 فقط، 150 الف. اللي حبت profiter البنات، كاع les couleurs disponibles. هام ليك، والرقم تاع الهاتف راهو قدامكم في اعلى الشاشه، هذا اللي راكم تشوفوا فيه من الفوق، في الفايبر وفي الواتساب تقدروا ديروا les commandes نتاعكم. شوفوا معنا البنات، شوفوا معنا الموديل هذا، هبال بزاف بزاف شباب، كامل les couleurs اللي تحبوهم disponibles فيه البنات. دار غير 450 الف، وشوفوا جاي يهبل على المانكان ديالنا، الله يبارك، ربي يحفظها، جاها ما شاء الله. شوفوا شحال شباب ما شاء الله، خدمته رائعة من اللور هكذا كما شفتوا جاي simple، والخدمة تاعو كاملة على الصدر. دوك نقرب نوري لكم الخدمة ديالو كيفاش جاية وبالحزام bien sûr. هاي الخدمة ديالو كيفاش جاية ما شاء الله، فيه كامل الالوان disponibles. هي bon راهي مجرباته هنايا في اللون البرتقالي، mais ما شاء الله دار غير 450 الف البنات، profitez. نبداو، شوفي لي الالوان، شوفي. هام ليك الالوان ديالو البنات. صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. هذا اليوم ادخل. شوفوا ما شاء الله. هذا اليوم كثير حلو. فيديو يوم الخميس، سما دوك راح ينحط ودوك راه بدا. هاوليك باش ما تقولوش. شوفوا هام ليك الالوان ما شاء الله. هام ليك الالوان ما شاء الله. احكي لنا حكاية السعر والحزام. شوفي السعر كان 650، هذا هبط 450. 450 من 600 كان 650 حطوا 450 الف. بالنسبة للحزام فهمنا محمود. نفهمك. هاوليك الكلوش تاعو. هاوليك شوفوا كيفاش عريض، عريض من تحت. عريض من تحت 450. هاوليك vraiment عريض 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 من تحت. هاوليك قلنا les couleurs ديالو كامل. هامليك شوف ال vert pistache يهبل، في ال rose، في ال orange، كامل الالوان تاعو كامل ما شاء الله. كلهم احلى ما شاء الله. الحزام اللي يجي مع هذا القفطان هو حزام طفيره. صح. حزام في رقبتي. هذا ايه يجي معاه الحزام الضفيره. هذا يجي معاه باش اي وحده يدخل ليه. هاولي كاين الحزام تاع الضفيره اللي يجي معاه. الضفيره اللي يجي معاه. صح. هذا الحزام يتباع وحده، خاطيني هذا. هذا انا نوري لكم كيفاش انا نشرب. voilà d'accord. ما خاطيني اوت هذا دايرو زيادة. اللي حبت تدي الحزام هذا شحال يدير؟ نحسبوا له هو يدير 80 واسمه 100,000. يدير 100,000 الحزام هذا. مع هذا القفطان حطوا 500,000 كامل. باش ما نحاول voilà يحسبه لكم صافي 50,000 en cas وديتوه مع القفطان. راكم فهمتوا البنات. كاين ثاني le modèle هذا 450,000، toujours la même histoire، les tailles يلحقوا ال double XL، les couleurs كامل disponibles وما طولوش. هذه هي الكمية محدودة في كلش، راهم ليكيديو البنات باش يجيبوا السلعة. هذا قعد اخر 10 حبات. voilà اخر 10 حبات، اخر 10. الموديل تاع الباربي البنات راهو مازالوا كاين. قعد اخر 18 حبه تاع الباربي. خلاص خلاصوا البنات، الكمية vraiment محدودة. كلش خلاص. voilà même les couleurs راهم خلاصوا. شوفوا شحال عريضة من تحت، وشوفوا شحال زادوا نقصوا له البنات، راهو غير 3500 350,000. خلاص vraiment c'est la grande liquidation. هذا واش قعدوا حبيبات فقط، ما طولوش اللي راهي intéressée ما طولش. هادو هما البنات اللي قعدوا، تواصلوا معاهم يزيدوا يوروا لكم ويفهموا. على جالكم غير عاود دخلتوا القفطان اللي ما على باليش باللي la charge تاعو كي راحت واسمو صدموا عليه يوم السبت. الله يبارك. صح، شكرا اي وحده جاتنا يوم السبت، ربي يعطيكم الصحة. محلكم قبل ما يكون حانوتي. هذه الاولى. الله الموديل يسلمك. اللي خلص لي يوم السبت خلال ساعتين كملته، اليوم عاود دخل، اليوم من اول وجديد. ما شاء الله. فكرة جديدة وعاود دخل تاع 450. شباب شباب، شوفوا الخدمة تاعو تحت. هذا il faut le voir قدامكم، هاو عريض عريض من تحت. ودخل. وبان لي لباس عريض هذا. شحال les tailles تاعو هذوما وين يلحقوه؟ لا حتى 3 XL، double XL. 3 XL. بان لي عريض البنات، شوفوا من تحت، شوفوا سمحوا لنا راهو الغاشي يعني ما كاش كيفاه. شوفوا والالوان موجود. شحال دار هذا؟ هذا 450. 450 الف، 4500. شابه la couleur هادي. شوفوا البنات صدقوني الفيديو ما عطاش حق ما عطالهمش حقهم. بس انا شوف ندنا هاك، بس انا دقيقة محمود. ها شوفوا. شوف. ها شوف. شوف. ما شاء الله. وريني ال bleu. اوه ال bleu يهبل. ملكي. ملكي le bleu roi، très joli في ال bleu roi البنات، بزاف بزاف شباب ما شاء الله. في البوردو الالوان كاع شابين يعني بكل صراحة. هاوليك وراكم تشوفوا قدامكم، واللي تقدر تجي خير وخير تشوف قدامها احسن واحسن. 36 قولي اخر 36 دخلت خلاص. هادي وخلاص c'est bon. كملنا، كل عام وانتم بخير. ماهوش عايز تدخل. خلاص هذه هي. سمحوا لنا ماهوش عايز يدخل سلعه خلاص. ب 450 باطل. شوفوا شحال شباب 450. هذا البنات، شوفوا. هذا على بالي. شوفوا. السبتي راه. شوفوا شحال شباب. استنى استنى ورينا هذا فيها. شوفوا doublé هنايا، doublé البنات، شوفوا شوفوا جاي doublé vraiment vraiment عريض من تحت. شوفوا. والله غير تحت راس مالك صح. راه علاش على جالكم اخر 12 حبه مشيت خسارة فيكم. هاوليك شحال قلنا درت هذا؟ 450. 450 الف البنات، جاي doublé من تحت بالفولاغ la doublure تاعو شابه تاني خدمته ما شاء الله. ما بقاش تاني هادو ما كامل. شوفوا واش انا نوريكم كامل الحبيبات الاخرين اللي بقاو لهم في المحل راهم يليكيديو فيهم. هاوليك شوفوا الالوان. la taille كاينه. بقى ال rose برك مازال، ال bordeaux. c'est كاين. اي. les tailles 3 كاين حتى من ال M حتى 3 XL. اه من ال M حتى 3 XL. هاو تاني le vert شباب، تاني le vert شباب. كاين تاني هذا le bordeaux. voilà. الكراسي. عاود دخله العودة تاعو. عوده ميمونة. هاوليك شوف. même هذا دخلت اخر 36 حبه. شوف شتا هذا مخدوم حتى لتحت. هذا لا هذا موديل. نفس الشيء كامل ب 450. 450. وكامل كلوش ها. شفتوا كيفاه هذه كاين اللي حتى لتحت هكذا فيه الخدمة حتى لتحت، وكاين اللي فيه هكا الفوق. شباب ما شاء الله. 450 البنات عاودي كيدي فيهم هادي على هادي كاع هادوما les modèles 450 الف. شوفوا هذا الغوج oh là là. أوه. يا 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 يا. اللي بتحب الاحمر. كثير كثير حلو الاخضر. شوفوا واحد les couleurs غير البنات. استنى محمود خلينا نصوروا شوية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. 450. البنات هادوما كامل. شوفوا هذا تاني شحال الشباب، شوفوا شحال الشباب هذا. هادوما il faut les voir قدامكم، لازم تشوفوا قدامكم باش تفهموا على بالكم. والله ما مبينين مليح في la vidéo. شوفوا هذاك الغوج وذاك ال vert لي موراه يهبلوا. الى لحقتوا. لا اصحاب السبت كامل. هيا قال لكم اصحاب السبت. اصحاب السبت كامل عندهم السلام. الجمعة ما تفتحش محمود. لا. الجمعة. ايه الجمعة لا لا البنات. راحة، بصح على بالي باللي ولا غير عادوا يسقسوني ما نعرفش واش نقول لهم. يوم الجمعة. ايه ما parce que عادوا يسالوني البنات ما على باليش واش نقول لهم. بزاف شباب الحمر هذا، الحمر هذا بزاف شباب. شوفوا معنا البنات، هاوليك le modèle اللي كنت وريته لكم من قبيلة، la doublure تاعو، ورينا la doublure. voilà هايديك كيفاش جاية، بزاف شباب في لبستو. شوفوا راهو هذا قلت لكم ما بقالوش ثاني بزاف فيهم، راهو يحسب فيهم 4500، 450 الف يا مدام. فيه les couleurs ما شاء الله. البنات للتوصيل عندكم الرقم هدايا، فيه الفايبر وفيه الواتساب، ديروا les commandes تاعكم. جبار. شوفوا البنات هاليك وين دخلت السلعة، هاوليك راهم يترتقوا، عماتي راهم يترتقوا الساشيات. اسمعوا من عندي، راهم يترتقوا الساشيات en direct. هاوليك البنات اسمعوا ليا، شوفوا البنات، هاوليك هذا وين جات السلعة، هذا وين جات السلعة. كاين واحد مهبول هنا قدامنا، هاي لك السلعة ما شاء الله. انا يفتح فيها محمود. هاوليك لا لا ولا غير ما شاء الله البنات، هاي لك هاي السلعة دخلت بركة كامل les couleurs disponibles. دوك يفتحوا وتشوفوا البنات. هذه لاله سيرين لا تهضر قدامي. على كتفديني بالفيديو سكتي مانيش نهضر. هاو ال bleu nuit 150 150. شوفوا ال vert ما شاء الله. 150. حتى انا عييت من الهضرة، انا سكت وسيرين تهضر. يلاه فيه قلت لكم سمانه تاع افيرات. voilà profitez البنات. البسي ودعي لي. voilà هذا اكتوبر تاع التخفيضات باش يبداو الموسم الجديد ان شاء الله. الوان بالهبال، خريف وشتاء 2023. profitez البنات من التخفيضات. double XL. هادو ما هذا وين دخلوا البنات. بسم الله هذا ما شاء الله. هذا وين حبينا profiter l'occasion نصور لكم واش كاين جديد بالنسبة لصحاب السبت هكذا. مرحبا مرحبا بك، راكي لاباس. هاي لك ال bleu داو من ال bleu داو من ال vert d'eau. شوفوا هاد اللون داو منه déjà. حبيتي pistache كامل les couleurs، وهذا ال pistache راح يدوه. فيه بزاف الالوان البنات، كامل les couleurs disponibles. ها شوف كامل الالوان disponibles. زيد افتح لنا هذا اللون محمود. 150,000. هاوليك ال violet ديالو البنات. خالاتي عماتي على جالكم 150,000 150,000. ليه طيب كلش 150,000. القفطان هذا standard. بالنسبة للقفطان هذا standard القفطان هذا. وال rose هاي لك، نزيدو نفتح لكم ال rose. تحت امركم، شرفتونا وانستونا. ومن تحت تاكلوش القفطان. شوفوا البنات هذا deuxième modèle، هذا قوة قوة قوة. يترتقوا في الساشيات là sur place. شوفوا معايا، شوفوا بزاف هذا بزاف ثاني يعجبكم. شوفوا البنات الموديل هذا 150 150 يعجبكم ما شاء الله. شباب شباب الموديل هذا البنات مخدوم بالفتله. دني لي شوية هكا محمود تعيش. شباب شباب هذا الخدمة تاعو ما شاء الله البنات في ال simple. شفتوا في الساشيات كيما راكم تشوفوا. هذه عندك خالاتي 150 150. هاي شوف هذه كلشي راه باين قدامكم، راهم تخفيضات يعني مغرية عند محلات النور على نور. البنات اللي حبت ت profiter ت profiter. هذه شوف قماشها من تحت والله شابه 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 ما شاء الله. كملي انت ديري برك. ورينا هذوك اللي فيهم تاع الفتله امينه. كاملين 150 150 150. الله اكبر. شوفوا هذه ثاني بالفتله مخدومة كامل ما تحتاكلوش. شوف وقماشها شباب هذا ثقيل. هاي الخدمة تاعها هذه البنات، هاي باش نوريكم هذه الخدمة تاعها. بالنسبة للبنات انا beaucoup plus يغيظوني مساكن اللي بعاد ما يقدروش يجيو ويحبوا يديروا les commandes نتاعهم من ديارهم باش يشوفوا. هي على كل حال لو كان تقدروا تجوا اللي تشوف قدامها خير وخير خير من الفيديو. باش تخيري على عينك. هادو هما البنات كامل les couleurs disponibles. هاوليك تاني البنات هذا le modèle اللي كنت وريت لكم déjà، très très beau modèle، بزاف بزاف classe، بزاف شباب. ما بقاو لهمش تاع الصح، بقاو لهم غير حبيبات فيه. شوفوا اليدين تاعو كيفاش جايين، واللون اللي تشوفوه تقولوه هو هذا. شوفوا هذا، شوفوا le vert، شوفوا le vert، le vert d'eau يهبل. شوف هذا le rose، rose bébé يهبل. شوفوا تاني هذا اللون، ما على باليش كيفاش اسمه، كابوتشينو normalement. بزاف شابين، وعنده شوية الخدمة في الظهر، الخدمة ديالو هكذا شوية في الظهر، ما شاء الله. هذا M، L وال XL. هذا واش بقاو، ما طولوش البنات. شوفوا الازرق très très بزاف شباب. باش ما نكونوا على كلمه. بزاف. باللي double XL مازال ما قعدش بنو بزاف. كثير كثير حلو هذا، classe البنات، بزاف شباب ما شاء الله. دار غير 350 الف. شوفوا البنات le modèle هذايا شحال شباب، كان سبق لي صورته لكم من تحت ب les panneaux، بزاف بزاف شباب. كان 6500، هذا 650 الف. ها ها مازالوا معلق فيه. قولوا شحال رجعوا البنات، شحال رجعوا؟ هيا قولي لنا. شحال نقول؟ 450 الف. 450 الف برك. كلش راهو فاطن اللي ما شاء الله ب 450. شوفوا كل حاجة راهي بنص سومتها البنات. اللي ما بروفيتاتش دوكا ما تبروفيتيش. العرايس اللي ما عمرتش فاليزاتها دوكا ما تعمرش، ما تعمريش، سمحي لي اختي العزيزه. شوفوا شحال شابين، واحد les modèles روعه، وكلش راهو بنص سومه. les couleurs، وشوفوا واحد les couleurs روعه روعه روعه. شوفوا ب les panneaux حتى لتحت. شوفي هذا يجي مشاط. شوفوا. ما كاش les grandes tailles. ايه، ما بقاو لهمش بزاف les tailles البنات. اللي عجبتها حاجة ما طولش، parce que vraiment راهم قاعدين لهم غير حبيبات. فموا قال لعل وعسى تلحقي ب la taille ديالك. شوفوا ما شاء الله، 4500 برك. راكم تشوفوا تاني هذا الموديل اللي راهو exposé en bordeaux، مكتوب فيه 550 الف، هم زادوا نحاولوا البنات 450. شوفوا الخدمة ديالو كيفاش جايه، هاوليك شوفوا. على هو تهبطوا لتحت. عريض البنات من تحت، vraiment vraiment عريض. هاوليك وفيه الشلقه، هاوليك كيفاش جاي، واليدين تاعو هاهم، شوفهم. هاي ليك، هاي اليد كيفاه. هذا راهو غير 450 الف. les couleurs هام ليك اللي راهم disponibles فيه. شوفوا le vert، هاوليك le rose، فيه ال bleu هذا، فيه هذا الموف، فيه ال rose، كامل الالوان هذوما راهم disponibles. راهو غير 450 الف. شوفوا البنات les capes هذوما اللي كانوا عجبوكم، à chaque fois صورتهم لكم الفوق في الحانوت الفوقاني ديالهم وهنايا وكامل، كانوا يحسبوا فيهم مليون. هذا يجي فوق كل شيء، فوق كل شيء، فوق عباية، فوق حجاب simple، فوق une robe، فوق واش حبيتي. كانوا يحسبوا فيه مليون، راهو غير 900 الف. راهم زادوا نقصوا له 900 الف البنات. يا الطابله، العشاق الطابله اللي هنا يحبوا هاد البلاصه، كاين رخيصة وسمينه. صح. انا وحده منهم على كل حال. زواليه اللي يحبوا البلاصة كيما 150، 150 الف. حاجة شابه. حاجة شابه تاع الشيه تاع الضيافه، 450 هذاك مدام. خلاص انا وليت نعرف les prix، انا نوري لهم الخدامات les prix. هذا 150 البنات. 150. اختيار كبير، كاين بزاف بزاف اختيار فيهم. يا وهادو ما تجو تقعدوا عشية كاملة وانتم تخيروا. هذا الشباب هذا، شوفي كنت حقرتها mais في لبستها vraiment صح شباب، لبساتو الطفله. ما شاء الله. ما شاء الله. هاي سيرينا تورينا شوية هكا حبيباتها. ان شاء الله عمري تعيشي. شوفوا هاو ال deuxième couleur، دوك نورو لكم واش كاين. chaque modèle فيه les couleurs ياك هكذا. صحيتي. هاي نحنا نوريكم حبيبات واش كاين، اللي تقدر تجي خير وخير تشوف قدامها احسن. خير وخير، خير وخير. احسن. هاد البلاصة ماشي تاع التوصيل، تجي تخير وتقيس صراحه، باش ماشي تقعد تبدل. Exactement، ولا قال فيها défaut ولا هادي ما جاتنيش ولا ما عجبتنيش. ماشي كيما la vidéo. تجي تخير تدي، تقدر تديها في ستير. جهازها، جبه خفيفه. شوفي ما شاء الله. تعشية. chargée. تعشيه عادي تلبسيها، ما يجوك ضياف تلبسيها ما تحشميش بها عادي. يعطيك الصحه. même تحبي cadeau عندنا مومبالين مغلوقين. واللي ما تقدرش تجي وعندها الفاميليا هنايا ولا حبابها تبعتي هما يخيروا لها. 450. خير voilà، ماشي كيما الفيديو. والجبه الاسطورية اللي دارت حاله عندنا في محلات نور على نور. سبق وصورتيها بالك. إيه، صح. هاي ولات ب 150 الف. ولات ب 150. بحزامها كيما كيما اللون نتاع القماش تاع اليد. شوفي هذه. هذه تاني مفتوحة جنبية. في اليدين. 450. هذه تاني شوفها مفتوحة هنايا، عندها هنا الفتحة هذه. شوفي 150. كاع راهم هذوما 150. كانوا 250 اللي داروا حاله. كامل ب 150 الف البنات. هاوليك بروفيتيو يا الزينات، بروفيتيو. ها اللي ما لبستش هاد العام ما تلبسش. هاي ليك، هام ليك، ومازال الخير، خير كبير يا البنات. موحال من سابع المستحيلات نوري لكم كامل الموديل اللي موجودين. المهم هذه هي، بهذا نصل الى نهاية الفيديو. ان شاء الله نكونوا كنا انا وسيرين خفاف ظراف عليكم. والفيديو تاني اي حاجة حبيتوها خلوها لنا في التعليقات، سواء عندي ولا عندها يوميات سيرين. وهذه هي حبيباتي، ما تنساوش ال like، partage، شلو عويناتكم. partagez partagez. الى الفيديو القادم حباباتي.